قصير كلش، فيديو قصير. طفي. هاي مقص مال الاشجار، لا طلعني ما لازم، ما طلع. هاي مقص مال الاشجار سويته بيدي، يعني شفت اكو مال شركة بس يختلف، بس انا حولت بيه شغلات يعني تقريبا مشابهة الا شوية، بس هاي شنو متانة بيها. جبت حديدة شوية قوية وهم جربتها وخليت لها ذني صامولات، وهاي رتبتها وخليت لها مصامولة هاي على مود حتى هاي تجي تقعد بيها فيت. هيك هاي براغ اثنين تنضب، هاي واحد هنا وواحد هنا. هاي هنا هاي مال دهن اللي ترى برغو ثبتتها هنا مقابل الزنجيل اللي يجي فيك يجي هنا، حتى شنو يجيب دهن. هذا زرب صغير، هاي قياسها مضبوط على مود القامة هاي تجي فيك قاعدة عدل، مقابل الزنجيل يجي منها. الزنجيل شلون نسويه؟ هاي مال كوسرة، هاي مثلها، هاي اختها، هاي بالكوسرة سويتها بيدي نفس هاي، هاي اخت هاي نفسها، فحسبت حساب يجي فيت بالزنجيل يجي قياس واحد، بعدين نحتاجها يجي من يفطر يجي فيت، هذا يصير هنا. هاي القامة صغيرة، جبت وحدة طويلة أحسن، هاي 16، هاي 12، صغيرة ما زينة، فسويت لها هاي مكان البراغي هاي، هذا الشق سلايت قياسها يعني يروح لغادي ويرجع هيك. وين براغيها؟ هسه انا كملتها، بس شنو بس الشد على مود واحد شوي يصير سهلة سهلة على مود التصوير. على مود سلايت تروح وترجع، على مود الزنجيل يجي فيت، هذا يجي فيت ويا الشق هذا. خليت له حديدة جوا دائرية وصعدته شوية، كل فتنو لا اراخيات يعني قابل للحركة. نجيب الزنجيل، الزنجيل اول ما تركبه منه نجيبه فيت ويا هاي، يعني قابل هاي على الحركة. هسه تقدر الزيرة السمتة ما ادري شو يسموه، كل من واللغة مالته، احنا نسميه زيرة. شلونه؟ اجى فيت. هسه انقض هاي، شلون صارت؟ يعني جاهز. شوية نقوي الضغط. هسه لا تصير رخاوة. شو نخلي؟ نخلي هاي فوقها مثل ديس الجوا نفسها على مود الزنجيل لا يفلت، حتى الزنجيل يظل دائما ما يفلت. شغلة تقنية. هسه نفس الكوسرة وتضبها كأنك انت مستعمل كوسرة. يلا هاي مال الضب مال كوسرة، صبانة كبيرة 19 وترتب عليها هاي هم شغلة الضب. شوف بدون ما ذيك شو اسمه تنكسر بساع. هاي بالصبانة، وهي نفسها صبانة، نفس الشيء، نفس الوقت هي صبانة. هسه تمام، هسه ما بقى شيء، شيء جاهز. هسه نجرب. هاي وحده صغيرة، هاي انا مسويها بعد ما كاملة، بعد رادة نصبغ. هاي كضتها، هاي الدهن هسه ينزل جوا، هيك كضتها، هاي كضتها. شلونها؟ صناعة ابو احمد الخزاعي. تحياتي للجميع. هاي خشبة جبناها للتجربة، خلينا نشوف والله شنو القص مالها. شلونه؟ شلون قص هذا؟ تمام؟